مساء النور الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم هذا الفيديو هذا مخالف على les vidéos اللي كنحط لكم دائما. اليوم هذا الفيديو هذا كنصوروا لكم من مدينتي الغالية الرشيديه اللي انا كنحماق عليها وكنموت عليها. اليوم جيت نشارك معكم المعرض اللي دايرين في مدينة الرشيديه تحت اشراف ولاية جهة درعة تافيلالت وبتنسيق مع الجماعة الترابيه شرفاء مدغره والمديريه الاقليمية للصناعة التقليدية والاقتصاد الاجتماعي والتضامن بالرشيديه. كما قلت لكم البنات، معرض جد رائع، لثاني مرة كيتنظف في مدغره اللي هو فيه مشاركين حتى الناس ديال التبوريضه، يعني كما كنقولوا حنا الموسم، شي حاجة رائعة. اليوم جيت نشارك معكم انني انا شاركت في التنقفت ديالي. هانتوما البنات حيت تفرجوا في الفيديو، عطيوني الراي ديالكم. كاينه ان شاء الله 4 ايام. بالنسبة للناس حتى هما اللي ما عارفينش بانه كاين المعرض، راه اليوم بدا المعرض ان شاء الله وغادي يبقى مده 4 ايام. اللي بغات تجي البنات مرحبا بها، تجي تشرفنا في المعرض ديالنا، تشوف الصناعة التقليدية وتشوف تبارك الله مدينة الرشيديه تنبهر بالعيالات تبارك الله ديالها الحادقات. تبارك الله كلشي موجود، كاينه الصناعة التقليدية، كاينه الخياطة، كاينه التكشيطه، كاين القفطان، كاينه الجلابه، كلشي تبارك الله. المراة المغربية تزدهر بالجمال ديال القفطان المغربي بكلشي. نتمنى البنات تجيو تزورونا، مرحبا بكم. اللي عندها شي عرس، اللي بغات تقضى شي قفطان شي تكشيطه، مرحبا بها. بالنسبة للمعرض ان شاء الله راه غادي يبقى 4 ايام. اللي بغات البنات تجي تشوف مرحبا بها، اللي بغات تزورنا، بغات تصور او لا بغات تقضى شي حاجة، اتمنى في المتناول. وبالنسبة اللي بغات تفرح ان شاء الله براسها وبغات تحني، كلشي كاين في المعرض البنات، غير اللي ما بغاش يزورو ما بغاش يفوج. المهم البنات مرحبا بكم، وطيله هاد الايام هادي غنبقى نشارك معكم كل نهار، غندير لكم الفيديو ديالو، غادي كلشي نصورو لكم، ومرحبا بكم مرة اخرى.